كيف نقول بالإنجليزية تحرير؟ Liberation. اضغط على القلب إن كانت إجابتك صحيحة. نظام. Regime. أحسنت. والآن كيف نقول إصلاح؟ Reform. ممتاز. كيف نقول مطالب؟ Demands. هذا جيد. في نظرك كيف أقول احتجاج؟ Protest. أحسنت صنعا. كيف أقول تظاهرات؟ Protests. رائع. إن أعجبك هذا المحتوى فشجعنا بمشاركته مع أصدقائك. كيف أقول منظمة؟ Organization. ممتاز. كيف أقول أفكار؟ Ideas. أحسنت صنعا. كيف أقول مبادئ؟ Principles. أحسنت. والآن كيف نقول أهداف؟ اكتب الجواب في التعليقات ولا تنسى أن تخبرنا بنتيجة الاختبار.